أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل أحياء ولكن لا تشعرون. بل أحياء ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا آمنت بالله صدق الله